الدستور الاول لا يتبع الدستور الاول ولا الثاني. الدستور الاول سنه 1959. القانون 88 هذا سن زين العابدين بن علي لضرب اسلاميين. الشخص هذا يهدد فيه بالقانون هذا. هذا الرد كيف كان؟ نحن جانا وزير الخارجيه السودان هنا في المكان هذا. وزير الشؤون الدينيه حاضر معنا. ومجموعه من وزاره الشؤون الدينيه ومجموعه من السلك الدبلوماسي. وصرح وزير الخارجيه انه وهب لجامعة زيتونة مبلغ 50,000 يورو. واضح؟ وهو حاضر. قال وسودها لوزارة الشؤون الدينية. وابدا هذا السيدي القرص ليثر موجود والفلاش ديسك موجود ومسجل. هذا تصريح. به احنا رد على التهديد هذا. ولكل مواطن مش حتى مشيخة كل مواطن له الحق ان يحاسب الوزير او اي طرف في الحكومه كان على مال الشعب. انت يا وزير الشؤون الدينيه اعطتك الدوله ميزانيه تتصرف فيها. حاسبني على الميزانيه فين مشت؟ مليم. انا توا هالهبات وثم هبات اخرى مش هذه مرك فقط، ثم هبات اخرى اتخذتها وزاره الشؤون الدينيه. والهبات هذه قاعده يستلموا فيها وياكلوا فيها الداخل. والدليل على ذلك انهم صرحوا ما عندهمش حساب جاري. اذا الاموال فين يحطوا فيها؟ في حساباتهم الخاصه. ما حينئذ طلبنا منهم اعطونا توضيح على الاموال هذه اللي 50,000 يورو الموعود والاموال نتاع الهبات اللي جات لجامعة زيتونة. فيكم اسبوع ما حبيت هتبدا قال لي لا عاد تكون لا تتنصب روحك امام ولا تصلي الجمعه بالناس ولا عاد تدرس ولا عاد توعظ ولا عاد تقوم باي نشاط داخل المسجد ولا عاد تسمي روحك شيخ الجامعه العرب ولا هذه المسمات بالمشيخه مشيخه الجامعه العرب. هذا الشخص تجاهل القانون وتجاهل هذه الوثيقه التي تلزمه وهي مسجله باداره التسجيل يوم 21 مايو وممضاه من طرف وزير التعليم العالي وزير التربيه والتعليم ونور الدين خالد بنفسه امضى وانه لا يتدخل في النظام الداخلي لجامعة زيتونة. الفصل 8 هاو النظام الداخلي لجامعة زيتونة وفروعهم وجامعة زيتونة برك 25 فرع هو مسؤولية شيخ الجامع ومشيخة الجامع ولا يجوز التدخل فيه. لا تعيين لي إمام لا تعيين لي وقاد لا تعيين لي مؤذن. وصححت على ذلك وقلت التزم أمري. ثم قلت في الفصل الأول مؤسسة جامعة زيتونة مؤسسة إسلامية علمية تربوية مستقلة غير تابعة. قلت ما تتبعنيش. أنت اليوم تجي تكسرها وتنقض العهد وتنقض هذا ما يعبر عليه عقد كونتراتو بالفرنساوية. العقد هو شريعة الطرفين حسب الفصل 242 من مجلة الالتزامات والعقود. ما اتفق عليه الطرفان يقوم مقام القانون. هو حسب تصريحهم تو قال لك احنا ماناش ضد. لا ضد. لكن احنا وهذا شيء وهذا شيء ضد وهذا سامحك هذا ضد المجلس. لا هو ضد. قال لك احنا في المنهج وفي التوقيت. لا المنهج ما عندكش حق باش تدخل فيه. منهج التدريس هو الفصل 4 نصيت قلت البرامج التعليميه لجامعة زيتونة مقرره من قبل مشيخة الجامعة ولا يجوز لاي طرف انه التدخل فيها. شو مدخلك في جامعة زيتونة انت في البرامج تاعها؟ اولا سابق الزيتوني كوزير الشؤون الدينيه ما قراش في الزيتونه وما هوش زيتوني تماما. هو خذا الاجازه نتاعو ومشى قرا في السعوديه وقضى المذهب الوهابي المذهب الوهابي عبد الوهاب. واحنا تونس هنا جامعة زيتونه عقيدتها الاشعريه فقهها مالكي طريقتها الجنيديه منذ 1318 سنه. يجيني نور الدين خادمي ما هوش زيتوني وما قراش في الزيتون يحب يجيب برنامج ما عندوش مانع برنامج عبد الوهاب يسبقوا هنا. لا ولذلك ما هوش زيتون وما عندوش الحق ولا يمكن تمثيل جامعة زيتونة الا من طرف المشيخ. الفصل الثالث شيخ الجامعة الأعظم هو المسؤول الوحيد لجامعة في جميع الأحوال أو من ينوب عنه كتابيا. هالشخص الوزير هذا كل مرة عامل ندوة صحفية مرة الندوة قلت منتدى مرة في اوتيل الدبلوماسي مرة في افريقيا كل مرة يتكلم باسم جامعة زيتونة.
من أسند لك تفويض حتى كان جماعة زيتونة؟ هذا مما يثير قضية ضده في التلبس بصفة مزيفة. وثانيا أنت في هذه الحالة تقول هذه رئيس الحكومة ألغاها، رئيس الحكومة قاضية، هذه لا يلغيها إلا القضاء والمحاكم، إما المحكمة الإدارية والمحاكم الخاصة. الوزير الأول ولا وزير الجمهورية ولا رئيس الجمهورية ولا رئيس البرلمان ولا ما عندوش الحق باش يلغي هذا. الجهة الوحيدة التي تلغي هي المحاكم، ولن يلغى هذا، لا، لأن الفصل 1118 من مجلة الالتزامات والعقود ينص: من سعى إلى إلغاء العقد من جانبه فسعيه مردود عليه. كما أبرم العقد برضا الطرفين لا ينسخ أو يلغى إلا برضا الطرفين. وهذه وزارة الشؤون الدينية ثلث من طرف، ثلث الانتير دون بارتي دو بارتي، هو الانتير دون بارتي. ومن اللي بدينا وهو داخل الحرب معنا، عمرنا حتى وزارة قربتنا، الله يرحم والديه وزير الشؤون التعليم العالي اللي ما مش على نفسه، كذلك وزير التربية من جهة ما على نفسه. أما هذا من اللي بدينا، حيث نقول لك خلاصة القول وأن الوزارة الشؤون الدينية هذه وزارة مخروبة من داخل. لابد من وضع الرجل المناسب في المكان المناسب، لابد من تسمية شخص خريج من المدرسة الإدارية في تونس، وتنصيب رؤساء مصالح خريجو المدرسة الإدارية بتونس، يجمع بين القانون والإدارة. أما هذا إنسان قارئ عنده دكتور، قارئ باخذ الدكتوراه من السعودية، معنيه اللي يبعث هالوزارة هذه أحسن اللي نضر بها. وشوف الملفات، ملفات متراكمة، حتى ملف بفضل إلى الآن لا كان ملك الكل فرنتوس. أنت تملكي جامعة زيتونة في بال داخل كيف أنت عايش جيت مسود نهار كل ليلة كان بجامعة زيتونة برا، وعندك 4000 جامعة جامعة. فضل مشاكل جامعة الفتح اللي هو والتزم بالوثيقة هذه ملزمة. نعم الخطوة الموالية تو اللي باش تتعدوا لها. احنا ما نتعدوش حتى خطوة، نستنوا فيهم بالمرصاد حتى يقدموا قضية. وقت اللي يقدموا قضية سنبرج الحجاج الدامغة وسيتورطون، وربما يقع إيقافهم ثم أمام حكم تحقيق، لأننا عندنا من الحجاج الدامغة التي تؤهلهم لمنصب أو لمكان في السجن.